السلام عليكم اخوان، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. فوالا الاخوان، اليوم ان شاء الله غادي نصحوا وطني ديال 2019 بي سي راتراباج ديال اي تي بي. الاخوان يعني اي واحد باقي ما خدمش هذا الوطني يدير بوز ويمشي يخدم وطني هو الاول. ها هو الفيديو كاين محطوط الاخوان، عاد باش يجي يشوف لا كوريكسيون، ماشي يبقى غادي معايا نيشان في الشرح ديالي حيتاش ما غيستافد والو. حيتاش هذا عطيتكم تخدموه ودابا غندير الكوريكسيون ديالو. متفقين الاخوان؟ وان شاء الله يكون غير الخير وغتخرجوا فاهمين ان شاء الله، وغنخدموا له ماكسيموم ديال الوطنيات باش نمشيو للفرد ولا نمشيو للموحد ولا نمشيو للوطني فاهمين كل شيء، ويتحط لينا شي حاجه في حاله ولا هو نيت علاش لا. مزيان، شوف معايا الاخوان، شوف معايا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 1. يعني ندوزو نيشان ا comparer les résultats à la fin de la culture document 1 pour les deux souches de levure P et G. انا دابا طلبوا مني غير لا فان ديال لا كولتور، يعني هاد الديبي ديال لا كولتور غير باش يزريوك وباش يخلعوك. حنايا دابا غنشوفوا غير لا فان ديال لا كولتور بالنسبه لا سوش بي اي لا سوش جي. غنديروا واحد لا كومباريزون. شوف معايا لا سوش بي دو لا فان ديال لا كولتور، يعني صغار، ولا سوش جي اي تري غروند، يعني بلو غروند كو لا سوش بي. يعني لا طاي ديال لي كولوني، هاد الدوار الصغار لي كولوني، les colonies de la souche G est plus grande que la taille des colonies de la souche P. متفقين الاخوان؟ هادشي اللي غادي نكون كاتب لك هنا في لا كوريكسيون. il y a une multiplication des deux souches P et G et la formation des colonies. La taille des colonies de la souche G est plus grande que la taille des colonies de la souche P. هذه هي لا كومباريزون اللي خاصك تكتب بالنسبه للكيسيون نيميرو 1 A. ندوزو لبي الاخوان، نشوفو شنو عندنا. P proposer une hypothèse pour expliquer la différence observée au niveau des colonies de des souches P et G. يعني غنعطيو واحد ليبوتيز، غنعطيو واحد الشك. فاش غادي تشكل الاخوان؟ وديما كنقول لك بالنسبه للدرس ديال اي تي بي الاخوان، ديما عندك ايبوتيز وحده هي غادي تقول فوا ايروبي فوا انيروبي. يعني هنا شنو عندي رضا فوا ايروبي. باش عرفتيها؟ باسكو عندي لي كولوني تري غروند كو لي كولوني دو لا سوش بي اي بوتيت، يعني صغار بزاف. يعني الاخوان شنو يعني لهنايا لا سوش جي ادوب دو فوا ايروبي اي لا سوش بي ادوب دو فوا انيروبي. متفقين الاخوان؟ يعني شنو نقول؟ غادي نقولوا اكسبتي توت لي ايبوتيز لوجيك. في لا كوريكسيون كيقول لك اكسبتي كاع لي ايبوتيز لوجيك اللي غادي يدويو ليا على لا طاي دي كولونيي الى فوا ميتابوليك. يعني اللي غيدويو لي على لا طاي، يعني المقارنه ديال لا طاي دي كولوني وعلاقتهم بلا فوا ديال لي ميتابوليك. مزيان، يعني لا سوش جي adopter une voie métabolique aérobie ce qui lui permet de former des colonies de grande taille. Alors, la souche P adopte une voie métabolique anaérobie et par conséquent ces colonies restant de petite taille. يعني الطاي ديالهم صغير. متفقين؟ يعني P la souche G adopte des voies aérobie et la souche P adopte des voies métaboliques anaérobie. متفقين على هذا الاخوان؟ مزيان، شوف معايا لا كيسيون الثانيه. هنا بزاف كيتخلعوا من لي دوكيمون. ما تخلعش اخويا من لي دوكيمون، حيت اخويا ها هما لي دوكيمون بزاف، ولكن كيسيون فين هو؟ حنا كنقلبوا على الكيسيون ما لقيتش كيسيون. اجي نشوفوا في الورقه الثانيه الاخوان بالنسبه لا كيسيون. هاي لا كيسيون. En exploitant les résultats présentés par le document 1 2 document 2. يعني غادي نديرو واحد لاناليز ديال دوكيمون 2. يعني عندنا جوج ديال لي كورب. عندنا الكورب الاول ديال لا سوش جي الكونسونطراسيون اون او 2 اون فونكسيون دي طون. عاوتاني عندنا الكونسونطراسيون ديال او 2 اون فونكسيون دي طون بالنسبه لا سوش بي. وعندنا فيهم بجوج لاجوت دي غليكوز. شنو غنقولوا رضا؟ يعني ساهله، هادشي وريتو لك في المنهجيه. غنقولوا يعني انت مطلوب منك غير تقول واش ديمينيسيون ولا الاوغمونطاسيون ولا ستابيليتي. غنقولوا بور لا سوش جي
diminution de la concentration en O2 après l'ajout des glucoses au milieu de la culture. هادشي بالنسبة للجي. Pour la souche B, une très faible diminution de la concentration en O2 après l'ajout des glucoses. يعني من بعد ما درت الجليكوز au milieu de la culture شفنا واحد très faible diminution ديال la concentration ديال O2. متفقين؟ هادشي خاصك تكون خادمين. انا دابا غير كندير معاك كوريكسيون باش تقارن لي ريبونس ديالك انت مع ديالي. مزيان، هادشي بالنسبه لدوكيمون 2. اجي نشوفوا الدوكيمون 3. اجي نقراو دوكيمون 3. دوكيمون 3 سهله. هاي غادي نديرو واحد الكومباريزون ديال لي نومبر ديال لي ميتوكوندري، لاسبيك دي ميتوكوندري في لا سوش جي اي لا سوش بي. غادي نقارن لا سوش جي ولا سوش بي لي نومبر ديال لي ميتوكوندري والاسبيك ديال لي ميتوكوندري. تما غادي ندق دق لي نومبر دي ميتوكوندري environ 15 pour chacun cellule, mais nombre de mitochondries dans la souche P entre 4 et 5 par chacun cellule. L'aspect des mitochondries est plus grand et avec des grandes crêtes. هادو هما لي كريت الاخوان. هادو هما لي كريت اللي دايرين فحال هكا. هادو هما لي كريت. ها هما لهنا. مزيان. شنو غنقولو عاوتاني؟ غادي نقولو بالنسبه لا سوش بي غنقولو لي ميتوكوندري اي بلو بوتيت اي ان بو نومبروز، يعني ما فيهمش بزاف ديال دي سيلول، ما فيهمش بزاف دي كريت، ما فيهمش لي كريت كاع 100 كريت. يعني شنو نكونو كتبنا لنا في لا كومباريزون اخوان؟ غنقولوا لا سوش جي possède des mitochondries développés avec des crêtes. هادشي اللي قلت لك دي غران تاي اي نومبروز، يعني فيهم بزاف ديال لي كريت. زيد وبالنسبه لا سوش بي عندنا possède des mitochondries non développés sans crêtes de petite taille et peu nombreuses، يعني ما فيهمش لي كريت وصغار. مزيان الاخوان. هو قال لي شنو قال لي في لا كيسيون الاخوان؟ قال لي في لا كيستيون ديدويزي، يعني نخرج واحد ديديكسيون اخوان لا فوا ميتابوليك، يعني انطلاقا من دوكيمون 1 و 2 و 3 نخرج بواحد لا ديديكسيون بالنسبه لا فوا ميتابوليك اللي عندنا. من الاخر الاخوان لا فوا ميتابوليك اللي عندنا لي سيلول دو لا سوش جي ادوبت لا فوا دو لا ريسبيراسيون و لي سيلول دو لا سوش بي ادوبت لا فوا دو لا فيرمونطاسيون. ساهله الاخوان، يعني هادشي كامل شفنا لي زانديز ديالو. نشوفو بالنسبه للاخوان دوكيمون 4. فينا السؤال؟ ها هو ديما تا سير غير السؤال. on utilise les données de document 4 et 5. Expliquez la différence des rendements énergétiques observés chez les deux souches P et G. يعني قال لي 4 et 5. غادي نقرا لو دوكيمون 4 و 5 داكشي اللي كيبان ليا بعويناتي، ما غنجبد والو من عقل الاخوان، داكشي اللي كيبان ليا غنقولو. شوف معايا لهنايا في لا سوش جي عندي كولوراسيون اون روج، يعني هاد لي كولوني فيهم الكولوراسيون اون روج، وعندنا لو روندمون انرجيتيك تري امبورطون 40%، وعندي لو روندمون انرجيتيك لهنايا 2% تري فيبل، وعندي با دو كولوراسيون اون روج. ريضا اشنو قرب الكولوراسيون اون روج لهاد لو دوكيمون؟ غادي تجي تشوف معايا هاد لو رومارك الا قريتيها مزيان وانا عارفك ما قريتيهاش مزيان. قايلين لينا الا كانوا عندنا هنا كولوراسيون اون روج يعني عندنا الاو 2، هنا ما عندناش كولوراسيون اون روج يعني ما عندناش الاو 2. من الاخر يعني لا سوش جي ادوبت لا فوا aérobie la respiration cellulaire, mais la souche P adopte la voie anaérobie يعني la fermentation. ولكن هو رضا قال لي لو دوكيمون 5 انت ما دويتيش على دوكيمون 5 خويا الزين اختي الخايبه. دوكيمون 5 غنجبدو منها حاجه وحده، هي واش عندي فيرمونطاسيون لاكتيك ولا فيرمونطاسيون الكوليك. باش غنعرف؟ غادي نعرف بلي زانديس لي زانديس ديال لا فيرمونطاسيون الكوليك عندنا الايثانول وعندنا جوج سي او 2، يعني عندي لا فيرمونطاسيون الكوليك ماشي لاكتيك الاخوان. متفقين؟ يعني غنقول la souche G adopte de la voie aérobique يعني la respiration cellulaire,
mais la souche P adopte de la voie anaérobie la fermentation alcoolique. متفقين؟ مزيان. دابا نشوفو ربعة. En mettant en lien la taille des colonies et la structure cellulaire et la voie métabolique adoptée. Vérifiez votre hypothèse. ديما من يعطيك l'hypothèse في شي سؤال في الاخر يعطيك فيريفيكاسيون ديال l'hypothèse. سهله ملي كيطلب منك لا فيريفيكاسيون ديال ليبوتيز الاخوان ديما في اي وطني خاصك ترجع تجاوب وتعطي ريزومي كاع لي كيسيون اللي جاوبت عليهم. يعني في الكيسيون الاول علاش جاوبتي قلتي لي كولوني دو لا سوش جي اي بلي غروند كو لو كولوني دو لا سوش بي. زيد غادي تقول لي عاوتاني غادي تقول لي هنا في هاد لو طابلو غادي تقول لي عندنا la souche G 15 mitochondries dans chacune cellule, mais la souche P entre 4 et 5 dans chacune cellule. Des mitochondries avec des crêtes dans la souche G. Les mitochondries de la souche P sont crêtes. Les coloration en rouge de la souche G et rendement énergétique 40%. Le rendement énergétique joue 2% في la souche P très faible. Donc vérification dans de l'hypothèse. ها هو لا كوريكسيون الاخوان. دير بوز وشوف كلشي. هادشي هو نفسه اللي قلت لهنا. هادشي نفسه دير بوز وشوف. فوالا الاخوان غنكونوا سالينا التصحيح ديال هذا الوطني. تبارك الله عليكم. هذا خاصو يبقى عندك ديما من دابا حتى لاخر ديال العام وتخدم به وسجلي عندك. والله ييسر لكم. نشوفكم في وطني اخر في فيديو اخر وليدات ان شاء الله.